انت؟ هلا صرتي ما بتعرفي مين؟ مين انت؟ بالنهاية منك كلمة. Country guys, we back again, yeah. بدي احكي شوي عن بنات هالمدارس، اسمعني بدي اعبر بسط اني انا حابس شو هالاكل بنات مدارس مسخرة، مشان شعرها وثيابها ومكياجها بدروسها بترجع لورا. بدي ابدي كلامي عن مدرسة ماهر درويش اللي البنات فيها بيطلعوا من المدرسة على الكورنيش، ولما بيكونوا بالباحة بصير تبادل الحشيش، ولما بتيجي المديرة كله بينحال على التفتيش. ولا المدرسة اللي وراها البنات بجمالها بتتباهى، بتتفاجأ بحالها وبتنصدم بمصيبة جواها. إذا ما فهمتوا قصدي عمين اسمها مدرسة التمريض. لهلا كلامي عم زين بس ما كانوا بالحضيض. يا شباب وين وصلنا؟ وصلنا على الإشارة. مش بقى كل شيء إلا المدرسة، نحن بنشبها بالحارة. يا بنات ما حدا يزعل بس بعرف قصدي عمين، كلمة نحن عيب نقولها بس أولها بحرف الشين. حشيش ودخان بنات مدارس الزمان عم يلقطوا بالحمام مع فارس الأحلام. يا بنات ما حدا يزعل نعرف قصدنا عمين، كلمة نحن عيب نقولها وأول حرف حرف الشين. حشيش ودخان بنات مدارس الزمان عم يلقطوا بالحمام مع فارس الأحلام. يا بنات ما حدا يزعل نعرف قصدنا عمين، كلمة نحن عيب نقولها وأول حرف حرف الشين. شباب اسمعوا شو عم يصير مدرسة البعث، كل واحد بوقف عليها عم يشدوا ويدكوا بالحبس، من ورا شي بنت طولها قد بسمار الكبس، المشكلة ما بينشاف ولا حتى عضو الشمس. ونرجع هلا ع بنات ماهر درويش، الفقيرة منهم عالشب الخروف بتعيش، بتتعاطى إبر بتأدمن هيروين، هيك بنات ماهر على هالموضة ماشي. جابر بن حيان من الشباك بتاخذ نصيبها، بترفع تحية وسلام حتى لو ما كان حبيبها. المشكلة بالباحة وراح أقول أنا بكل صراحة إنه أنتم ما بتعرفوا تعملوا غير حركات الإباحة. يا تجارة اسمعوا وقولوا الحق عمين، على جودي ولا هبة ولا على ياسمين، ولا على بيحكي مع سنين وبتقله انت مين، ولا عشب الماء يكون خروف الاثنين. حشيش ودخان بنات مدارس الزمان عم يلقطوا بالحمام مع فارس الأحلام. يا بنات ما حدا يزعل نعرف قصدنا عمين، كلمة نحن عيب نقولها وأول حرف حرف الشين. حشيش ودخان بنات مدارس الزمان عم يلقطوا بالحمام مع فارس الأحلام. يا بنات ما حدا يزعل نعرف قصدنا عمين، كلمة نحن عيب نقولها وأول حرف حرف الشين. بنات اخر زمن كله بده يطفي المحام، مع 1 2 1 للرصيد 1 للشحن. عن جد بنات الكل مشكلة ما لها حلول، عم بيتشبهوا بالغرب ما بعرف شو بدي اقول. قول ما بدي احكي عن مدرسة غسان حرفوش، الوحدة فيكم ما بتنضف لو عملت 100 دوش. الندالة فيكم حالكم وحالكم من الزبالة، رح انفجر من هالوضع من هالبنات الحسالة. ولا المدرسة الثانية اسمها مدرسة الكرامة، البنت فيها راسها مزروع مثل النعامة. انا فعلكم بتشرف طبعا ما فيني انا اعرف، ارحموا شوي اهاليكم منكم شوي تاني رح تخرف. اصحوا على حالكم وطلعوا على احوالكم، ما بتشرف بنات بلدنا يكونوا من امثالكم. بتمنى ما حد يزعل مني ومن الشباب، بس لكم رسالة عم وصلها بفن الراب. حشيش ودخان بنات مدارس الزمان عم يلقطوا بالحمام مع فارس الأحلام. يا بنات ما حدا يزعل نعرف قصدنا عمين، كلمة نحن عيب نقولها وأول حرف حرف الشين. حشيش ودخان بنات مدارس الزمان عم يلقطوا بالحمام مع فارس الأحلام. يا بنات ما حدا يزعل نعرف قصدنا عمين، كلمة نحن عيب نقولها وأول حرف حرف الشين. أنا جاك إجا دوري هلأ بدي أحكي شوي على بنات المدارس، ما حبيهم بيتخبوا بالفي. أولهم المجمع عالشب البنات تتجمع، لما بيزت الرقم مثل الكلبة عليه بتركع. رقم رقمين قد ما أخذت ما بتشبع، بتعلم بدق إلا بتعمل حالها ما عم تسمع. قال يعني هي تقيلة مفكرة حالها كتير جميلة، قصيرة ولا طويلة من دون مكياج ما عندها حيلة. وهلأ إجا الدور على مدرسة ابن سينا، عاملين فيها أكابر هون أوسخ شي بالمدينة. بتجلد بنلعب فيهم مثل الورق بين ايدينا، بياخد يلي بده عرض كتافك يلا فرجينا. بترجع على بيتها وهي من حالها كتير خجلانة، بتقعد تسأل حالها أنا بشو كنت غلطانة. فكري شوي بحالك تكتشفي مالك إنسانة، أخذ منك يلي بده ورماكي في القمامة. Yeah, Country guys, Guantaco, Slim Shady, Jack MC, Secret, yeah, this song for bitch, yeah, beat.